وبعدين هو ليه يا جماعة زيزو بيضايقكم؟ ليه زيزو بيضايقكم؟ مش انتوا اللي كنتم بتقولوا لو عاوز تغيظه هات له زيزو؟ احنا نفذنا المقولة، عملنا اللي انتوا قلتوا عليه. مين بقى اللي متغاظ دلوقتي؟ بعد كده في الشعارات ناخد بالنا يا جماعة عشان من حفر حفرة لأخيه وقع هو فيها. درس 5 ابتدائي. أنا ليه بقى متأكدة ومتوقعة إن الأهلي هيكسب؟ أولا الطبيعي والعادي إن الأهلي هيكسب. ده الأهلي يا جماعة، مش محتاجة أطلع في حلقة أقول، يعني مش محتاجة أصلا أجي أقول دول الشياطين الحمر، روح الفانيلا الحمراء. ثانيا الأهلي بيلعب بطولة السوبر، واللي هيكسب السوبر ان شاء الله باذن الله. وطول عمرنا عارفين ان الاهلي هو الفرقه السوبر. يبقى مين هيكسب؟ شوف اذكر كم مره قلت سوبر. الاهلي اكيد، ما تفكرش. بعدين الاهلي لعب الزمالك في السوبر 9 مرات، الاهلي كسب 7 والزمالك كسب 2. عد على ايديك السبعه اكتر من الاتنين واكبر من الاتنين بكتير. ففرق المستوى واضح يا جماعه. الاهلي ان شاء الله هيكسب 2-0. زيزو هيجيب جول، وبن شرقي او زي ما بيقول الاهلاويه بن قلبي هيجيب جول، ولو امام اشور بيلعب كمان هيجيب جول. الأهلي كان هيكسب 3، فالأهلي السوبر هيكسب السوبر لأنه كده كده زي ما قلت سوبر. فادعوا إن شاء الله بإذن الله إنه يكسب النهارده. والله أقول لكم حاجة يعني، من غير ما تدعوا، لو قعدتوا كده مش عايز، لو دعيتوا على الأهلي هيكسب برضه النهارده إن شاء الله. تخلص الحلقة ونفكر بعض إذا ما كانش الأهلي يتفوق ويروح في حتة بعيد. نقطة.